وها هو الجديد يا فلاله شريفه معاها انتوما يا لاله اللي بتزين له جيب وتنقيه لحقه وطريقه. نقول لكمش ايوا هاني جيت صافي لونطون ما شفتونيش، عطلت عليكم وغبرت عليكم وفين مشيت. او كيصوروا عليا البنات يقولوا فين مشات لاله شريفه، هو فين مشات فين جات. انا مشيت يا لاله، مشيت ريحت مع مخي وحال ريحت مع راسي، خديت فاكونس ما نقوليكمش ما نعاودليكمش. ايوا هذا اللي كان، قبل ما نديرش ديك الدراما نبقى نعاود هادي وهادي. بلاش علينا احنا دابا في المعقول. فوالا اليوم جبت لكم هاد البروسه يا لاله، غزالة منها بروسه ما نقول لكمش وما نعاود لكمش. ها البروسه هي تشوفوها، هي شتوها، وها الشيطه ديالها. نقول لكم الشيطه ديالها هاي السيليكون، هاي انا نهزها نخرجها بيت دم فمي جدو. هيا بس تحكولوجية هادي كنت مساج. المساج يا البنات والمساج ما نقول لكمش، ورطيت بو زوينة هادي مساج. وهاد اللي بروس بحال دابا، الا كانت هادي تسخط وبغيت تصبنوها تصبنوها وتاخذوا هادي. هادي لا ماشين هي كتخدم بالبيل، بيل شتوها بيل واحد فيغكو سانك، واحد فيغكو سانك البيل اللي كنديرو في الراديو، في البيل عادي راه عرفتو. ومعاها يا لالا جوج، هادي لا كريم، هادي لي غوز بارد، يعني الوردي بارد، هو كريمة ليل ونهار كترطب البشرة. وهذا القماش، دونك هذا القماش وهادي لا كريم. دونك هادي غادي نستعملوها غادي تسيكون غنستعملها في الاول. علاش جبت معكم هنا هاد لي لو دو سوان، يعني الماء باش كنطويو نقيو الوجه. الا بغيتو تشرو هادي ها باش تشرو لابواط ديالها، هي هادي فوالا شوها، هاهي لابواط، هاهي شوها، هادي هي لابواط ديالها. انا كنوريها ليكم باش تشوفوها. ولكن هاد لابغوس كاينه في بزاف ديال يعني اشكال وبزاف ديال الثمن. كاين ثمن رخيص الميان زيد شويه لي الفوق عاود حتى دايره حتى 500 اورو هادو. دونك كل وحده وثمنها. وكاينين رخيصه بواحد الثمن رخيص يقدروا يشروه البنات. بحال بالنسبه لهنا في فرنسا كتمشي المجازان اكسيون ومجازان نورمال. هاد المجازان نورمال ما كايناش بزاف، يلا عاد بدات شويه كتبان. دونك المجازان نورمال ولا مجازان اكسيون تلقاو فيها هاد لا مارك وبحالها وكتشبه ليها بواحد الثمن رخيص. ولا بغيت تمشيو البنات حسب البنات، كل واحد حسب قدر المستطاع تاعو حسب الجيب ديالو واش عنده. دونك يقدر يشريها في المجازان ديستيتيك كيسوا واحد شويه غير من 4000 6000 8000 10000 كيما قلت لكم حتى 500 اورو. دونك حنا دابا غادي نوريكم كيفاش غادي نديرو ليها.
Salut les fidèles de la Chérifa, comment vous allez? J'espère que tout va bien chez vous, que vous êtes en bonne et parfaite santé et que vous êtes bien. Voilà, je me suis absentée un petit moment, j'ai pris des vacances, je me suis reposée, j'ai laissé YouTube de côté et puis je me suis occupée de moi, de mes enfants, de ma maison et de tout, et de ma famille. Voilà, je me suis reposée et voilà. Là, je suis revenue avec cette brosse qui est très, très efficace et très extraordinaire. Voilà, ça rend la peau lisse, brillante, il élimine toutes les impuretés. Voilà. Et là, une brosse en silicone, c'est avec laquelle on fait un massage. En plus, elle enlève toutes les impuretés, les saletés qui se trouvent dans l'intérieur de la poêle. Voilà. Avec celle-là. Et puis, les deux autres brosses, c'est pour faire le gommage. Il y en a deux. Et puis, il y a la crème. Jour et nuit hydratante, et puis il y a le gel, non pas le gel, le gommage, voilà. Celui-là, c'est le gommage qui a une couleur un peu plus foncée, et celui-là, le rose pâle, c'est la crème jour et nuit hydratante. Et qu'est-ce qui est très très bien dans ces deux produits? Il y a la glycérine. Comme dans toutes les marques ou bien dans toutes les crèmes, on trouve la glycérine. Voilà ce qui est bien. Donc, là, on va commencer à nettoyer mon visage. Voilà, et je vais vous faire une démonstration. Alors, déjà, j'ai mis de l'eau et dans l'eau, vous l'avez vu au début de la vidéo. J'ai mis de l'eau chaude et j'ai mis quelques fleurs de rose. J'ai jeté des fleurs de rose. Voilà. Et comme ça, ça nettoie bien, bien mon visage. انا البنات في الاول الفيديو شتوني درت الماء طيبت الماء مزيان ودرت فيه الوريضات ديال الورد هكذاك الماء ديال الورد كتعرفوا بلي زوين البشره كينقيها وكيحيد منها داك كاع داك البيريه كما كنقولوا وكتنقي الوجه فوالا كتنقي الوجه انا كنستعمل دائما فوالا دونك هنايا عندنا ها هي كتسموها شوف هنا اش غادي ندير غادي ندير هذه السيليكون ها هي ها شوف هذه السيليكون دونك اش غادي ندير في الاول غادي ندهن وجهي نعمرو بالماء ديال ورد او الماء باش كنمسح نمسح المكياج دونك انا فوالا غادي نرطب وجهي فوالا كيما هكا غادي نرطب وجهي كيما هكا ندير هادي هنا هادي هاكي هادي ونرطب وجهي هنا كيما هكا Voilà, j'ai mouillé mon visage. Vous faites ce que vous voulez comme eau que vous utilisez pour nettoyer votre visage. Voilà. Je le mouille comme ça. Et puis, je commence à masser mon visage. Des mouvements circulaires. Il est très très doux. هنا البنات كنقي وجهي وكندير ليها اون ميم طو مساج بهاد الشيتا اللي هي تاع السيليكون كدير ليا واحد المساج كنحس بها كدوز رطيطوه هنا كيما هكا دوز على وجهي مزيان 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 هنا
Mm-hmm.